بدأت ورش إصلاح وتعبيد الطرقات العمل في شوارع حلب المحررة، حيث انطلق مشروع بالتعاون بين لجنة تمكين حلب والمجلس المحلي لمدينة حلب لإصلاح وتعبيد الطرقات الرئيسية داخل المدينة، ابتداء من حي صلاح الدين وصولا إلى بوابة حلب المحررة في بعيدين، بالإضافة إلى الطريق الواصل بين ريف المحافظة ومدينتها المعروف بطريق الكاستيلو. السلام عليكم، أنا المهندس عبد الرزاق سيف، مشرف على موضوع إعادة تأهيل الأوتوستراد الرئيسي، الخط الرئيسي، الطريق الرئيسي من دوار صلاح الدين حتى دوار بعيدين. هو المشروع بدعم من جمعية تمكين وإشراف مجلس مدينة حلب لخدمة الناس، إعادة تأهيل الطريق بحيث يخدم أكبر عدد ممكن من المواطنين وسيارات الإسعاف والدفاع المدني. المشروع مدته شهر واحد، المساحة 9000 متر مربع باستهلاك حوالي 800 متر مكعب من الزفت. المشروع الذي تبلغ كلفته الإجمالية 73,000 دولار أمريكي تأخر موعد بدءه 10 أيام نتيجة القصف العنيف الذي تعرضت له المدينة في الأيام الماضية. الأمر الذي سيحتم على القائمين على المشروع أن يسرعوا وتيرة العمل على أمل الانتهاء قبل بدء موسم الأمطار. أنا أحمد عزوز، المنسق الميداني لبرنامج تمكين في مدينة حلب. ضمن المشاريع الدورة الحالية في عنا مشروع إصلاح الطريق الرئيسي في المدينة بيمتد من دوار صلاح الدين حتى دوار بعيدين. طبعا المشروع تم اختياره نتيجة استطلاع رأي المجتمع، وكان هو ذو أولوية عالية. المشروع برعاية المجلس المحلي مدينة حلب بكلفة تقديرية 73,000 دولار، لكن القيمة الفعلية اللي رست على المتعهد هي 48,416 دولار. مدة التنفيذ هي شهر. نتمنى يخلص المشروع ضمن المدة وما يتوقف بسبب الظروف الجوية. شوارع المدينة التي أنهكتها الأيام نتيجة عدم اهتمام حكومات النظام المتعاقبة بإصلاحها، وزادها القصف المتكرر من قبل طائرات النظام ومدفعيته على مدى السنوات الثلاث الماضية، كان لا بد لها من مثل هذه الخطوة كما يقول سكان المدينة. شاك مشروع تسوية طرقات؟ اي ولا احلى من هيك ما شاء الله، صرنا سنتين عم نعاني من هالموضوع هذا، جوار ومطبات وهيك، بس ان شاء الله كل البلد ان شاء الله هيك بتصير، ولا في احلى من هيك. مشروع كويس الزفت. هذا طريق هو طريق حلب الوحيد حوالي للمحررة. تعطيل التراب، نكسر السيارة، نكسر الدنيا، الله الحمد لله صار طريق كويس. بالنسبة للمريض كمان، يعني إذا معنا أي حالة عظمية أو عصبية بهالطجات هاي اللي كانت وهالحفر، يعني كثير يعني المريض يتعذب إذا عم ننقله من مشفى لمشفى. اللي قام بهالعمل جد بنتشكره من كل قلبنا، وحتى المصابين بتقولوا بتشكروا.